هاشم. يلا اخوي، حب بعد اخوك. حاول من ذي الصار. خوش شباب، احنا ليش خلينا من فوق اثنين؟ لان ثقل البلازما، باو، ثقل البلازما هيك ينزل، فلازم تخلي انت اثنين فوق واحد جوا، كلش كافي. يلا اخوي ابو هاشم، على القبان اريد. يلا اخوي على القبان. هم بعد قاعد يحكي. بس. اخوي ابو هاشم، اهم شيء العمل. جيب لي هاي، قوم جيب لي هاي الفرشة الصغيرة احسن. روح اخوتي، اخوي بعد اخوك. عافية عافية، شو اريد؟ عافية. شو شباب، ليش قلنا لكم احنا هنا اثنين نخلي؟ لان ثقل البلازما هيك ينقلب، فانت تخلي اثنين فوق واحد بس جوا ما ياثر. قبان. قبان حبيبي، شوفوا على القبان، خاف تقولون. يلا روح. عاشت ايدك ابو هاشم. شوفوا.